ماذا يعني عناق الحبيب في المنام؟ هل شاهدتِ نفسك وأنتِ تعانقين حبيبك في المنام؟ هل تعرفين معنى هذه الرؤيا؟ ما هي الرسائل التي قد تحملها لك هذا؟ ما هو تفسير حلم عناق الحبيب وما هي أهم دلالاته؟ عناق المودة بين الرأي والميت في المنام بشرة خير ودلالة على طول عمر صاحب الرؤيا. إن حصل الرأي على عناق في المنام كان ذلك رمزا للحظ الجيد. عناق العدو في المنام فيه إشارة إلى الخير والصلاح. الغريب في المنام يشير إلى لقاء الرأي بشخص جديد في الواقع وسيكون له صديقا. ما هي تفسيرات حلم عناق الحبيب؟ لا تلتقين بحبيبك في الواقع وشاهدت نفسك بالحلم وأنت تعانقينه، فهذا يعني أنه عليك أن تأخذي وقتا أطول للتعرف عليه بشكل أفضل. عناق الزوج في المنام دليل على ثقة الزوجة المفرطة به، وقد يكون المنام رمزا للحياة الزوجية السعيدة التي تسير فيها الأمور بين الزوجين على ما يرام. اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس.